لا يمكنك أن تحب البحر وأنت تقف على الشاطئ، يجب أن تغوص أعماقه، تضربك أمواجه، تضرب قدمك صخوره، وترى قاعه المظلم، فتلمس عيوبه وترى ظلماته، وتعرف كيف يغضب. وبعدها فقط إما أن تحبه كله أو تكرهه كله. يبدأ الحب عندما ينتهي الحماس، فيتدخل دوستويفسكي ليغلق هذا التساؤل التراجيدي العميق، وهو يتنهد بحزن قائلا: والحق يقال سادتي، الحب الحق